هاي الشكولات. المهم هسه هاي الشكولات اللي شفتوها كتبت على العام، اعتقد كلكم شفتوا هاي الشكولات اللي كتبت على العام. انا ثلاث شكولات شفت، بندتهم ثلاثتهم. لكم رخصة تبندون، كل واحد يكتب هاي الكتابة، البنات والشباب لكم رخصة تبندون، كل واحد يكتب هاي الكتابة، ماشي؟ الكل لهم رخصة. تسلموا غوالي تسلموا، الكل لهم رخصة، بالذات المشرفين. شب اكو مشرف له رخصة يبند. شب خايس. من يكتب مثل هاي الشكولات. تستنتج بالنسوان؟ البنات او الشباب. تستنتج بيهن. المهم نسيم، عوفها هاي بعد شوي نحكي فيها بالليل. خلينا نقضلنا. حسون هذا الحكي اذا كان انا ما موجود او يحيى ما موجود او حسون ما موجود، الباقين لكم رخصة موجودين تبندوا. اي نسيم تعال اجي. وما عليكم، ما طول انا موجود اخذوا راحتكم. كيف؟ جبان الهيهم هري. كيف؟ ماكو شغل بهم. بس انا اعطيكم رخصة للبنات وللشباب، الكل تبند. شب شكل واحد مثل هاي الشوكولاتة اللي هسه كتبها على العام، الكل تبند. ولكن شب يلا حبايبي. شب خايس. اخذوا راحتكم وانبسطوا. وزرعكم شيء حلو. بسطوا. يلا بسطوا. بسطوا. يلا شق حلقك والله لعل والديكم. السريع.